Gaafiin salaata tokko salaata asrii fakkeenyaaf amma osoo karaa deemu jirtu makiinaadhaan karaa deemtaa uduu hin qabduu takka ammoo akka tasaa ta'e akkaataa itti salaattu siif hin mijoonne haalli. Hadiisa tokko jira hadiisa yoonii fi salaata asrii tokko kanii fi dabarsitu taate khayriin ati dalagatte hundinuu baddee jirti jootaatu hadiisni san da'iifa ta'uu sahiha ta'uu hin beekne. Wanni sanoo akkami dhugumaan baddii khayriin ati achi dura dalagatte yoo kanii fi salaanni asrii san si dabru taate. اللهم وفق حديثني جمو من فاته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله نمني صلاة العصر دا دبري أكما نما هريدا في عسكا سادة بيتي قرير رواية مو بخاري أبر صحيحة نمني صلاة العصر سدبري فقد هبت عمله دلقان ساتو بديجا دوبا سني تغليظ الرجب يسوف جاء واني دلقا بليسو كفر ما ملي واني دلقا بليسو انجرو نمي سلاني عصرينا دبري دلقا سابد دي جچون چالان دلقا سابد دي عصر وهو العصر عصر مصنبا نمي سلاني عصري درا دبري فقد هبت عمله من صلاة العصر راغنتين نجا تكاون كرجوب تغليب العصري تنجبي سونات واني سنجدي شغلي غي سبوته هاكا تنمو مخينا رسقدو نمني اسلامته استنجال بديمون لنقب وضوء بديمون لنقب صلاة دبرسول لنقب من تنن صلاة تقديس نكفراه جاء نبي استنجانا باز ديمون قبو وضوء باز ديمون قبو مخينا ربو جرو فأهلا وسهلا يوني في نمني سيدابه تولتهو يو سيدابو باتيس اتي وضوء قبانان يو وضوء نبدمو قبوتي بيد اوچون سيمجتو رمنان مخينو مسون اكسيت تقطي فولا خيهايتي هركان شنچلماني سايتا بكما جرتو قبلة غرا غلطا نما فيت سجنانو تاي بكما جرتو قبلة غرا غلطا فاتحان قراتا ركوع اشاره بوتا سجودات اشاره بوتا انو مسالات دبرسون انجو وعبد ربك حتى ياتيك اليقين ايانهم دليل على ان العباده وطاعه الله عز وجل لا يسقط ما دام الشخص يعقل يعني ونقلي نمتي قبون سلام نمران كفو ودوان قبون اللين قاني ديات السنجان قبون أمو قاني يلچو ربون غايسين السنجان ربون نمانتاي يو تاتهو اسما السنجان قم نسون مخينات اواتيتما سلاي تيموما قده خنقا هما تحركتين قبن وما على التراب تراب جان ونبي يجرو بيو مجاني أكاسي فرا قبلا قرا قلته هناتا ايغس قرما مخينان ديم وديم ناتي ركوع اشارة قدا سجود اشارة قدا صلاة فتاتا يو سنجان قم نقو بودني دي بفتا يو سنجان قباتمو صلاة سنون دي بفتا جزاكم الله.